اذا رح ناخذ هلا مثال على عمارة بسيطة، رح نحط هون 0 G، رح اعمل كل الطوابق متساوية 0.2 0.2 0.2 point. طيب خليهم 5. نذكر حالنا نحط المعادلات عشان نستعملهم. عندي يصير عندي probability من J من I إلى J where I is not equal where I is not equal to 0 تساوي عندي 4 terms 1 ناقص السميشن UK على U هو 2 هو 2، وخلينا ناخذ P 6 هون. P P P P، وعندي هون 1 UK على U 1 UK على U. رح ناخذ هلا K تساوي مضبوط مش 0.2 مضبوط. K هلا بتساوي I plus 1 J minus 1. K بتساوي I ل J minus 1 بتساوي I plus 1 ل J، وبعدين آخر شيء بتساوي I ل J. هلا بحالة لما تكون I بتساوي 0 بصير عندي بس باخذ ال term هذا وال term هذا، باخذش ال terms اللي فيهم. فهذا ال term بيختفي وهذا ال term بيختفي، بضل عندي هذا ال term وهذا ال term، فبصير عندي probability of J من 0 ل J يساوي ال term الاول ناقص ال term الثالث. 1 ناقص summation K بتساوي UK على U. هلا لما I تكون 0، 0 زائد 1 هتصير عندي 1، وحالة رح تكون ل J minus 1، وحالة رح تكون ل J UK. Probability of stopping at 0 تساوي 1. Probability of stopping at I بتساوي 1 ناقص 1 ناقص UI على U. كل المعادلات عندي، ال H مش رح استعملها هلا، مش مشكلة عشان نسهل حالنا، رح يطلع 1 ناقص. بس بدك تستعمل H، معادلة H لل column الأول. هلا رح يطلع عندي كم رقم؟ لازم يطلع عندي 6 في 6. في أرقام عندي سهلين، هي 1 0 2 3 4 5 6. بعدين عندي 0 0 0. هذول راح نحسبهم وبعدين راح نطرح 1 ناقص، نحسب الاولانيات اسهل شيء، نبدا في اسهل. اذا في البداية عندي راح اطبق J بتساوي 0، فيش حاجة اقسم على شيء. خلينا نحط هون probability of stop at a floor من البداية. راح احطه على جنب هون عشان اقسم عليه في كل حاله من الحالات هذول. هلا probability of stop هون 1. ناخذ الطابق الاول. هلا هم على فكرة probability of stopping at the floor متساوية لانه ال floor populations equal. اذا probability of stopping at any floor عدا ال ground floor شو راح يكون؟ راح يكون 0.2 على 1، 1 ناقص القوة 6، 1 ناقص any i، any i، بس المهم انه i ما تكونش تساوي 1. ايش رح يطلع معي؟ رح يطلع معي 1 1 minus 0.2 0.8، 0.8 مرفوع على القوة 6، حد يساعدنا بالآلة الحاسبة. إذا 0.8 للقوة 6 ناقص 1. 0.737. إذا هون عندي كل ال probability of stop هي 0.737 لكل الطوابق. إذا رح أقسم كل القيم اللي موجودة هون، رح أقسمها على 0.737 قبل ما أدخلها، وهذا ال column ال row مش رح أقسمه على أي شيء، رح أقسمه على 1 لأنه probability إنه وقف هون 1. طيب ناخذ إذا هلا أول اول row، اذا بدي اطلع على اول row اللي هو probability from 0 to j، بدي احسب هلا from 0 to 1. اذا probability of 0 to 1، probability of a journey from 0 to 1 شو بدها تساوي؟ ياخذ اول term هون. هلا هذا عبارة عن هذول مجموعهم كلهم متساويين. لما يكون عندي من 0 ل 1 راح اخذ 1 2 3 4، مش هيك؟ لانه j عندي هون 5، 5 4 3 2 1. اذا هذا ال term معناه راح اجمع كل ال populations او نسبه ال populations من الطابق الاول للطابق الرابع. لا صفر. عفوا صفر، j واحد. عفوا، اسف اسف، الحالة الاولى صحيح. اذا هون راح يكون عندي بس واحد ناقص واحد راح تعطينا صفر، واحد لصفر ما لهاش معنى، مش هيك؟ من zero لواحد. لا، هو الطابق الصفر، صفر ناقص واحد واحد، مش هيك؟ لا، هي j، j مضبوط، هي j واحد. دكتور، مش i plus 1؟ تحت تحت i minus i zero. i zero جمعنا لها واحد صارت واحد، صحيح. وهذه هون عندي واحد، هاي عندي راح تكون واحد، وهذا ال term. طب هذا ال term شو بصير عندي؟ بصير عندي نفس الشيء، مش هيك؟ من واحد لواحد. لا، هذا من واحد. مضبوط، من واحد ل j minus واحد. طيب خليها شوي، خلينا نتاكد منها اذا احنا غلطانين بالفورمولا او اذا غلطان بالفورمولا، لان اذا جمعت نفس القيمة هون راح يصير عندي zero، مش هيك؟ وهذا مش صحيح. طيب خلينا ناخذ from zero لاثنين وبعدين بنشوف نتاكد منها. خلينا ناخذ من zero لاثنين. من zero لاثنين شو راح تعطيني؟ راح تعطيني هون من واحد لواحد. واحد لواحد، من هون من واحد لاثنين، مضبوط؟ مضبوط. اذا هاي راح تصير عندي اول وحده 1 minus 0.2 للقوة 6 ناقص 1 minus، هاي راح تصير عندي 1 2 1 minus 0.4 للقوة 6. هاي اللي هي P 0. قديش راح تطلع معي هاي؟ P 0 3 راح يصير عندي 1 minus 0.4، 1 minus 0.6. قديش طلعت معك؟ اول وحده minus 0.73، اول وحده zero. اول وحده بتصير 1 minus 0.8، يعني 0.8 للقوة 6 minus 0.6 للقوة 6. 0.8 للقوة 6 minus 0.6 للقوة 6 قديش؟ هاي 0.2 0.2. okay طيب 0.6 للقوة 6 minus 0.4 للقوة 6. اظن هذه اول term بتطلع معنا واحد وبتطلع هذه zero، فبتصير 1 to the point قوة 6 minus 0.8 للقوة 6. خلاص. لا واحد. قديش هاي بتطلع؟ 0.04. في شيء بعدها؟ 0.42. okay 1 minus point، هلا بصير عندي 0.04، 1 minus 0.6 يعني 0.4 للقوة 6 minus 0.2 للقوة 6، واخر شيء بيكون 0.2 للقوة 6 minus 0. يعني 1 1 times 4 times 10 to the minus 3، وهاي تقريبا zero، مش هيك؟ هلا هاي انا بتوقع الخطا اللي هون كان لازم ناخذ هذه zero، لانه ما فيش فيها ولا term بنطبق عليه، من واحد ل zero بيطلعش معي ولا term، فبتصفي هاي واحد للقوة 6 ناقص 0.8 للقوة 6 او 1 minus 0.2، 1 minus 0.2، فبتصير 1 minus 0.8 للقوة 6 اللي هي اول واحدة. 0.8 للقوة 6 ناقص 1 0.7. اعملي check سريع تاكد انه هدول مجموعهم واحد، تقريبا عندي 0.73، يصير عندي 0.95 وتقريبا 0.5 بيطلع تقريبا واحد. اذا هاي اول. اذا هذا بقسموش على واحد هلا. بكمل. هلا هاي رح نتركها، رح ناخذ اللي موجودة هون. هلا هون موجودة هون، بدي ارجع على الاربع terms، رح امحي ال term تبع zero، رح نمحي هذول ال terms. هلا هون رح يصير في عندي اربع terms. عندي هون واحد ناقص، بدي اخذ هلا انا من zero ل 2، من zero ل 2 رح يكون عندي 0 زائد 1، 1 ل 2، فبصير عندي 1 minus 0.2 هو 6. بعدين عندي باخذ ثاني وحده، بالاخر احنا هاي لازم ناخذ 1 ل 1، مش هيك؟ هاي رح تكون 1 ل 1 لانه 0 زائد 1 1، 2 ناقص 1 1، مضبوط. دكتور مش بلشنا بال row الثاني هنا؟ لسه. طيب تسوي بلشنا بال row الثاني. الاول الثاني من الاول، صحيح، مضبوط مضبوط. اذا صار عندي 1 1 2 و2 ناقص 1 1، اذا هذا ال term مش رح يكون موجود، فرح يصفي هذا اول term 1. مضبوط؟ لانه هذا هو مش رح يكون في عدد، مش رح اقدر اعد، رح اخذ 1 زائد 1 2 و2 ناقص 1 1. هذا رح اخذ اللي بعده الثاني ناقص، هون رح ابدا من 1 وراح اروح لواحد، راح يصير 1 minus 0.2 بالقوة 6، وهون راح اروح من 2 2 ل 2 ل 2، مضبوط. واخر term راح يكون 1 و2، مش هيك؟ هاي probability 1 ل احنا تجاوزنا 12:15. ماشي، ما نبهتوني، ما حكيتوني. مشكلة.